Coucou mes amours, شنو أحوالكم؟ j'espère que vous allez bien. Alors اليوم جيت وجبت لكم معايا غسيت بنة على بنة دي غوسيت healthy bien sûr كيف ما العادة. واليوم عملت لكم des biscuits salés en fait façon tuc, des tucs maison que j'ai aromatisés des graines ou des herbes etc. Donc إن شاء الله الغوسيت تاع اليوم تعجبكم ونخليكم tout de suite avec la recette. Une recette tant attendue. En fait هي انا وعدت بها واحده صاحبتي صفصوفه دونك صافي هاني باش نعملها لك اليوم لا recette نتاع tuc maison en plus en version healthy. Donc ce dont on a besoin c'est de 200 grammes de farine, 4 cuillères à soupe d'eau d'olive هذيا كعب عظم وساشي levure chimique. Allez, tout de suite. Alors les chéris, بالك les ingrédients سيت ما قلت لكمش le sel et le poivre. Donc لهنا j'ai rajouté le sel. Donc اول حاجه باش نحط الفرينه نتاعي. على الفرينه باش نزيد le sachet de levure chimique. Oups. Je vais saler, je vais poivrer, c'est bon, j'ai déjà salé. Voilà donc, باش نخلط les ingrédients secs نتاعي الكل. Donc هذه البارتي هذه اللي باش نعملوها c'est la partie de base يعني les biscuits tuc maison qui sont neutres معناها la base كيف ما نقولوا. إذا كان بعد نحبوا نزيدوا des aromates on peut rajouter les aromates. Donc توا زدت العظيمه نتاعي توا عندي لي 6 ونورمالمون هذوما 6 كويير ا سوب. تنجموا راهو تستعملوا اوتر ويل فيجيتال ويل دو كولزا ويل فام اي ويل فيجيتال تحبوا عليها دو. نورمالمون هذوما كلهم انا حسبتهم. انا لهنا حطيت اون ويل اروماتيزي بالحبق بالبازيليك. دونك نتوما تنجموا تحطوا الويل اللي تحبوا عليها معناها. وتوا باش نهز الماء نتاعي. دونك سي 4 cuillères à soupe d'eau. Normalement هذا 4 cuillères à soupe. Voilà. Et je vais mélanger شوية هكا بالسباتول ومن بعد نعجنهم بيدي. Donc voilà. تلم توا ولات عجينه. كان نقصدكم مغرفه ماء هكا زيدوا بالمغرفه خاطر سولون لو تيب نتاع العجين نتاع الفارين كو vous allez utiliser. انا سافا جاتني خاطر مستانسه بها. دونك نتوما كان جاتكم ناقصه خاطر on n'a pas peut-être le même type de farine donc تزيدوها. دونك هذه توا سي بون لا روسيت دو باس. يعني اذا كان نحبوا مثلا نزيدوا ديك اي حاجه on va نقسموها على اثنين et c'est ce que je vais faire d'ailleurs توا tout de suite. alors mes chéris قسمت العجينه نتاعي على زوز. دونك شفتوا vous avez le choix. تنجموا تحطوا دي غري نجموا تحطوا حشيش دي ارومات. هنا عندي مثلا اونيون كاراميليزي. هنا طوماط سيشي. تحطوا اللي تحبوا. Donc je pense que je vais rajouter un peu d'herbe في واحدة منهم. déjà أنا حاطة فيها l'huile l'huile aromatisée شو اسمه بالحبق بالبازيليك. donc je pense هذيا باش نحطها juste هكايا avec des herbes. يمكن نزيدها شوية oignon في هذه. وهذه je pense que je vais lui rajouter un peu de graines de lin وشوية قلوب هذوما وشوية هذوما je vais les concasser هكا تريفات صغار. فينال دونك سايي هذوما زوز قديتهم. شوفوا راهو تنجموا تخليهم ناتخ باش يجيوكم كيف ما لي فري تروك لي تروك كوا سالي ما غير حتى ارومات تخليها نوتر. انا جي جوست فولو راجوتي هكا دي غرين وشويه مطعم باش نبدل وكاها. دوك هذوما زوز باش نعمل لهم باش نغطيهم ندخلهم شويه للفريجيدير نصيف ساعه هكاكا ونخرجهم ونشكلوا. خرجتهم من الفريجيدير باش نبداو بالكعبه. Et on va commencer par bien sûr باش نستحقوا des emporte-pièces. كان ما عندكمش des emporte-pièces راهو تنجموا بالسكينه ولا حتى بمتاع البيتزا وتعملوهم كيف ما تحبوا. voilà
شوفوا انا البات قصيتها على سنين باش نجمت نتاليها، ولازم لاستوس انها كل سوا ايتالي فينمون باش تجيكم فريمون باهيه و تري كروكونت و فهمتوا. دونك لاستوس سي دو لا فير تري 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 فين، مش تري فين لين ما عادش تظهر مي اسي فين كوا، فهمتوا. هكا اللي ما عندوش اون بورت بيس يعمل كيف ما هكا، حتى بالسكينه مش لازم حتى غولات كان ما عندكش غولات. اي فوالا لو ترافاي نزيد نردوهم قد فوالا. je pense que c'est mieux comme ça. Voilà. Alors mes chéris, البسكويت نتاعنا حضروا سي بون. عمل لي دو بلاطو، ها هذا وهذا به. دونك توا افيك ان بيك باش on va les piquer هكا بالكدا. on essaie de les piquer بالكدا باش ما يتنفخوش برشا برشا برشا. voilà. on peut le faire là avec une fourchette بالكدا. on essaie de les piquer بالكدا باش ما يتنفخوش برشا برشا برشا. voilà. on peut le faire là avec une fourchette si vous voulez, mais انا je préfère avec un. كملنا توا j'ai fini de les piquer tous. توا باش ندخلهم للفور à 190 degrés pendant 10 minutes. البسكويت نتاعنا حاضروا، الريحه بنينه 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 على الاخر، سون سوبر كروكون. مازالوا سخان توا شويه، دونك خليهم يبردوا بالكدا، وبعد ما يبردوا ولا نحطوهم dans des boîtes hermétiques etc. كيف ما قلت لكم في الاول تنجموا تعملوا هكا aromatisé avec des graines. sinon vous pouvez les faire la recette de base كيف ما اللي وريتها لكم.